أهلا بك مشاهدنا الكريم وحلقة جديدة من آخر إنذار. في واحد طلع في أمريكا اليومين اللي فاتوا دول قال أنا المسيح، قال أنا المسيح. تعالوا مع بعض نشوف الراجل الكذاب ده قال إيه، ونكمل مع بعض حلقة النهاردة عن الأنبياء الكذبة. 666 Antichrist means do not put your eyes on Jesus Christ of Nazareth. Put it in Jesus after the cross. And that's you. That's me. He is 60-year-old Jose Luis de Jesus Miranda from Puerto Rico, a preacher, an evangelist to be sure, but to his followers and in his own eyes, he's more than a man of God. Just ask him. I'm Jesus Christ's man. Other religious leaders say Miranda may be capable of destroying much more. You receive it, you accept it, you confess it, and it's done unto you. شفت الراجل ده اللي قال أنا المسيح؟ شفته وغيره صدقني قبل كده. ياما كم واحد جم قالوا احنا، واحد مرة قال انا مانسون ابن الانسان وضاع او اتحرق باللي كانوا معاه. طيب لكن هل الرب يسوع قال ان الكلام ده هيحصل في اخر الايام؟ تمام. الرب يسوع قال الكلام ده والرسول يوحنا قال الكلام ده، يعني احنا مش بنستغرب ليه؟ لأنه هو حذرنا من البداية. إنجيل متى مثلا اصحاح 24 عدد 11 وبيتكلم عن الأيام الأخيرة. أيوة. يقول لك إيه؟ ويقوم أنبياء كذبة كثيرون ويضلون كثيرين. ويقوم أنبياء كذبة كثيرون ويضلون كثيرين. يوحنا برضو قال نفس الكلام في رسالته الأولى أصحاح 4 وأصحاح 2. شوف أصحاح 2 يقول لك إيه؟ عدد 18 أيها الأولاد هي الساعة الأخيرة وكما سمعتم أن ضد المسيح يأتي قد صار الآن أضداد للمسيح كثيرون. ده ابتدوا من أيام يوحنا، يعني بعد المسيح بعشرات السنين بس. من هنا نعلم أنها الساعة الأخيرة. طب وتعرف إزاي؟ قال منا خرجوا لكنهم لم يكونوا منا، لأنهم لو كانوا منا لبقوا معنا، لكن ليظهروا أنهم ليسوا جميعهم منا. طب نعرف إزاي؟ وأما أنتم فلكم مسحة من القدوس وتعلمون كل شيء. طب حضرتك بيقول كما سمعتم أن ضد المسيح يأتي. هو هنا بيتكلم بلغة المفرد. أيوة. بيقول لهم ضد المسيح يأتي. مين هو ضد المسيح الذي سيأتي؟ اللي هنا طبعا بالظبط زي ما انت قلت، هنا يأتي يعني الذي سوف يأتي، يعني مستقبلا. على فكرة نفس الرسول يوحنا هو اللي كتب عن ضد المسيح في سفر الرؤيا، وهو اللي كتب عن في إنجيل يوحنا أصحاح 5 على ما أذكر، كتب إن الرب يسوع قال إيه؟ إن أتى آخر باسم نفسه فذلك تقبلونه. يعني نفس طب على مهلك عليا يا دكتور. حاضر. قال في اتكلم في سفر الرؤيا عن ضد المسيح، وهنا في رسالته عن ضد المسيح. طب السؤالي من هو ضد المسيح بلغة المفرد؟ بيقول ضد المسيح يأتي الآن قد صار أضداد كثيرون للمسيح. ضد المسيح يعني واخد بالك شخصية فريدة في نوعها،
هياخد موقف ان هو يسوع المسيح. ليه بقى؟ لان هو انت عارف اليهود عندهم فكرة مستنين المسيح، واحنا نعرف من الانجيل ان المسيح سيأتي مرة ثانية بعد ما جه وفدانا على الصليب. هيجي مرة تاني وهيجي ويسود ويملك على العالم. ايوه. فهيجي واحد يروح يختلس لنفسه في الزحمة بتاعة الضيقة اللي هتحصل في المستقبل بعد اختطاف الكنيسة طبعا. هيجي واحد في الزحمة دي يقول لهم أنا المسيح. ده اسمه ليه بيعتبر هنا ضد المسيح؟ لأنه هيقول أنا المسيح لكن هو مزيف، اللي هو النبي الكذاب. النبي الكذاب، صح. طب ما هو الراجل بتاع امريكا ده بيقول انا المسيح. ما عشان كده بيقول لك ايه؟ قد صار الآن ايه؟ أضداد كثيرون للمسيح. لكن مش هو ضد ده هيبقى شخصية غير عادية في الإجرام، في الشر، في الكفر. لكن اللي احنا شايفينه النهاردة دي زي ما تقول ايه؟ عينات مصغرة كده، عينات وبتيجي وبتروح وبتيجي وتروح. طب مرة بقى اتكلمنا عن النبي الكذاب. بالتأكيد ممكن نستضيفك حضرتك ضروري. في البرنامج ده اتكلمنا مرة عن النبي الكذاب. طب لكن أضداد كثيرون للمسيح، فلفت نظري من هنا نعلم أنها الساعة الأخيرة. يعني كل ما نشوف أضداد كثيرون للمسيح نعلم إنه النهاية قربت وإن إحنا في الساعة الأخيرة. وكلمة بيقول ساعة، عارف بص بس ساعة يعني 60 دقيقة، فكأنه بيقول إنها طبعا 60 دقيقة يعني وقت. فكأنه بيقول بدت، يعني إذا كان الساعة أول دقيقة فيها بدت أيام يوحنا، النهاردة احنا نقول إيه في الدقيقة 59؟ نقول إيه بعد يعني حوالي 1900 سنة تمام من الكلام ده نقول إحنا خلاص في اللحظات الأخيرة من الساعة الأخيرة. تمام. طب واضح يا دكتور عادل إنه أضداد المسيح دول هيضحكوا على ناس من المسيحيين. أيوه. يعني معرفش حضرتك إيه تعليقك عن الآية 19 في يوحنا الأولى أصحاح 2؟ منا خرجوا لكنهم لم يكونوا منا، لأنهم لو كانوا منا لبقوا معنا، لكن ليظهروا أنهم ليسوا جميعهم منا. شوف أكتر البدع اللي طلعت مش من خارج المسيحية، من المسيحية نفسها. بدعة أريوس وغيره اللي أنكروا لاهوت المسيح كانوا من جوه المسيحية، منا خرجوا لكن ما كانوا ليسوا منا، يعني مش واخدين طبيعة جديدة، ما تغيروش. بلغتنا احنا عارف النهارده ايه؟ مسيحي بالاسم. دخل الكنيسة وبيحضر يمكن الكنيسة واسمه مسيحي، لكن ما فيش حياة جديدة في القلب. منا خرجوا لكنهم لم يكونوا منا. لم يكونوا منا يعني لم يكونوا منا نحن المؤمنون الحقيقيون الذين اغتسلوا بدم المسيح، الذين سكن فيهم في داخلهم الروح القدس، اللي هم بنسميهم المؤمنين الحقيقيين. طب ماشي، حضرتك قلت يعني في ناس من المسيحيين المش حقيقيين عملوا بدع، خرجوا من المسيحية وعملوا بدع. تمام. لكن ماذا عن الناس الشباب والشابات اللي بنضحك عليهم سواء بفلوس أو سواء بإغراء جنسي أو سواء بأي حاجة ويسيبوا المسيح ويسيبوا المسيحية مع أنهم كانوا منا؟ ما هو هنا انت زي ما انت قلت، هي ليه الخداع؟ لأنه مش ثابت، مش ما قراش كلمة ربنا، ما عرفش ابن ربنا اللي هو ابن الله الحي. واللي بيضحكوا عليهم كذبة، اللي بيضحكوا عليهم كده. لا والمشكلة ايه هنا كمان؟ شوف عارف بيكذبوا عليهم بيقولوا ايه هنا من ضمن صفات الناس الأضداد للمسيح؟ يقول لك في عدد 22 ان دول كذابين. من هو الكذاب إلا الذي ينكر أن يسوع هو المسيح، يعني هو الممسوح من الله. هذا هو ضد المسيح الذي ينكر الآب والابن. كل من ينكر الابن ليس له الآب أيضا، ومن يعترف بالابن له الآب أيضا. يعني تلاحظ حاجة، إن كل نبي كذاب بيجي بينكر لاهوت المسيح وبينكر إن الله هو الآب. يعني ممكن يقول لك هو الله لكن مش هو الآب المحب، وبينكر ان يسوع المسيح هو واحد مع الاب في الجوهر. فالنهارده انا بقول لكل واحد ميز، عايزك تميز، هل اي نداء او اي دعوه بتجيلك، هل هذه الدعوه بتعترف بيسوع المسيح رب واله؟ هل بتعترف بالثالوث الاقدس اللي هو الاب والابن والروح القدس؟ ان ما كانش هيقول لي لا، هقول له يبقى ده كذاب وضد للمسيح. انضحك عليا وسبت المسيح، ويعني انطبق علي الآية منا خرجوا، أنا خرجت
وسبت المسيح وبعدت عنه كل البعد ورحت لدايرة تاني وكورة تاني بعيدة، ليه يا رجاء؟ شوف أقول لك حاجة، في أكتر من واحد ينكر المسيح 3 مرات، وينكروا إيه؟ عيني عينك، يعني المسيح هو واقف بيتحاكم. واحد تلميذ عزيز قوي وشاطر وجدع اسمه سمعان بطرس، وأجدع واحد في الرسل، أنا غيرهم كله، أنا يعني في قال تعهدات ورجع فيها. تعرف الراجل اللي بيتحاكم ده؟ قال ولا أعرفه. طب أديك فرصة تاني. بعد ساعة، انت كنت مع يسوع؟ ولا اعرفه. 3 مرة انكر المسيح. هل كان ليه فرصة؟ رجاء المسيح بيحب الخاطي، بيحب اللي بينكره، بيحب اللي صلبوه زي ما نعرف كلنا. هو قال يا ابتاء اغفر لهم. بشرط بقى بشرط حلوة، بشرط انه يرجعوا ويتوب. عارف اللص اللي على الصليب اللي هو تاب ودخل الفردوس ده مش كان تاب مثلا من 20 سنة بطل لصوصية وتقطيع رقاب الناس؟ ده حتى وهو على الصليب كان بيجدف على المسيح. ايوه، بس ما كانش مسيحي وساب. لكن انا بكلم حضرتك عن واحد مسيحي وساب المسيح وتاه ما تفرق. راح. بص، هل يسوع، ليه رجاء؟ بص هل يسوع قلبه هيتغير؟ يعني لو تاب ورجع رجوع حقيقي المسيح يقبله تاني؟ هقول لك حاضر. ما تنساش الابن الضال كان في بيت ابوه، يعني زي بلغتنا احنا نقول ايه، مسيحي بالاسم. وشاف حنية ابوه وشاف حلاوة النعمة اللي في بيت ابوه وارتد. ولما ضيع كل حاجة وضيع نفسه وجاي محلتوش حاجة وجاي سمعته سيئة جدا جدا جدا، هل يا ابوه تقبله؟ هل انت يا اب يا محترم يا عظيم تقبله؟ يقول لك ايه؟ لما رآه من بعيد، جاي ببعده وجاي بخطاياه، جاي بنجاسته وجاي بارتداده، يقول لك ايه؟ الاول ما الاب شافه تحنن، ركض ووقع على عنقه وقبله. صح. لسه هيقول له اخطأت الى السماء وقدامك، قال له صح انت اخطأت. لست مستحقا ان ادعى لك ابنا، قال له بس انا بقبلك ابن تاني. قبله، صح. قبله بكل حب. طيب بس الوضع مختلف شوية. يعني اللي ساب المسيح وساب الرب يسوع والمسيحية وبعد كل البعد عن الرب يسوع، لو رجع تاني الاحتمال الأكبر إنه هيتقتل يموت. هنا ما هو كويس. تقول له إيه بقى؟ اقول له اذا حتى اضطريت تدفع ثمن غلطتك وبعدك، طبعا بكل سرور اقبلها. ايه المشكله؟ يضمن الحياة الأبدية. مره واحده اعرفها. مش برضو الاحتمال الأكبر إنه لو رجع تاني يتقتل ويموت؟ كويس. ما احنا قبل كده اتكلمنا كتير ودايما بنتكلم في الوعظ في كل حته ان نحط حساب النفقه، في استعداد للألم. ما هو الأول ما حسبش حساب النفقة وبهدل نفسه يا دكتور، أو بهدلت نفسها. ماشي، ومش شرط يقتلوه يموتوه، ما ممكن ربنا يحميه برضه. لكن في يعني حط الاحتمال ده احتمال قائم، إنه اللي طالما أضداد المسيح ضحكوا عليه، لو عايز يرجع الباب مفتوح. أنا أقول لك حاجة، أنا عايز أأكد لكل واحد حتى مرتد ساب المسيح، الباب مفتوح. حبيبك فاتح ذراعيه. واحدة مرة في مصر حبت واحد مسيحي فاضطر يسيب دينه عشان ياخدها، هاجروا بره. هي اللي جات للمسيح، وبعد ما جات للمسيح قالت له أنا جيت للمسيح وأنت بعت مسيحك عشاني. وهو مش مسيحي حقيقي. هو مش مسيحي مع إنه ساب دينه. عارف إيه؟ قال لها طب معقول المسيح يقبلني؟ قالت له طبعا يقبلك. فرجع هو للمسيح. وانا دايما بقولها انه الشيطان كسب مره لكن المسيح كسب كل مره. بس دي قصه ايجابيه، بس في حضرتك الاف القصص يعني المؤلمه جدا جدا، يعني الناس اللي بتسيب المسيح وتضيع. ما احنا كمان بنقول الباب مفتوح للي يدخل، يا ريت كل واحد يرجع للرب، وحتى لو مرتد الرب هيقبل. طب انا هسمع من حضرتك تاني عن الناس اللي أضداد المسيح اللي بيضحكوا على المسيحيين والكلام الرائع ده بعد الفاصل. عزيزي المشاهد، في هذه الساعة في هذه الأيام في أضداد كثيرين للمسيح، ويمكن يكون الناس دول لابسين ثياب الحملان يضحكوا على الناس. خلي بالك من الخدع
اوعى حد يضحك عليك بشوية فلوس او باغراء جنسي او حتى باغراء فكري. كل واحد لا يؤمن ان الرب يسوع المسيح ابن الله الحي يبقى ضد المسيح. احذر في هذه الايام من اضداد المسيح. وخلينا مع بعض بعد الفاصل نكمل هذا الموضوع الشيق، اضداد المسيح او الانبياء الكذبة. أهلا بك مرة أخرى عزيزنا المشاهد، وآخر إنذار. وقبل الفاصل كنا بنتكلم عن الأنبياء الكذبة، الأنبياء اللي بيضلوا الناس وبيقولوا إن هم أنبياء. خليك معنا مرة تاني. أهلا بك يا دكتور عادل. أهلا بك. يا دكتور عادل، الأنبياء الكذبة اللي حضرتك كنت بتتكلم عنهم وتنبأ عنهم الرسول يوحنا في رسالته الأولى، دول حضرتك بيلبسوا ثياب الحملان، يعني بيظهروا على كأنهم أنبياء. طب وده يخلي يعني الخداع بتاعهم أكتر شوية ولا أقل؟ طبعا بيخدعوا، لأنه الذئب لو لبس فروة خروف هيخدع الخرفان اللي مش فاهمة حاجة. يبقى أخطر من الذئب الواضح. برافو عليك. اللي عايز أقول حاجة في الأول يا أخ باسم، إنه في واحد قال أنا هو الأول والآخر، البداية والنهاية. يعني إيه؟ يعني ده اللي قالها المسيح. معناها إنه هو ما فيش حد بعده. والرسول بولس مرة قال إن الله كلمنا في هذه الأيام الأخيرة في ابنه. الأيام الأخيرة يا بولس من 2000 سنة، قال لي يعني ما عندوش كلام تاني، ما فيش كلام تاني بعد المسيح. حتى طب ما موسى كان ليه دين، قال لي مش حكاية موسى كان بيشاور على المسيح، كان بيشاور على اللي يأتي بعده. فبعد ما يجي ابن الله الحي، بعد ما يجي الله نفسه يتجسد، أنا مش محتاج لحد تاني. صحيح. إذن عليا بقى أميز. طب ازاي اميز؟ حاضر. يعني انا اعرف ازاي واحد حضرتك جاييني بثياب الحملان بيغريني، ازاي بقى انا افوق؟ المشكلة دي بشوفها بعيني. يعني في بنات كانت تتخدع كده بحاجات كده مغرية، وبعد كده يوم طردنها، يرموها في الشارع، يذلوها. ونفس الحكاية بالنسبة للشباب. شفت مرة واحد قلت له ارجع للمسيح، مراته قالت له طلقني عشان عايز اخد واحد تاني غني كده من بلد عربية معاه فلوس. قلت له انت ضحيت بدينك وضحيت بمسيحك وهي باعتك، لان دايما متوقعين اللي ما دام فيه هو غدر بمسيحه هيتغدر بيه. طب اعرف ازاي ان دول انبياء كذبة وهيغدروا بيا وده ذئب لابس ثياب الحملان؟ هقراها لك من انجيل متى اصحاح 7. ده الرب يسوع في الموعظة على الجبل حذرنا: احترزوا من الانبياء الكذبة الذين يأتونكم بثياب الحملان، اللي هي انت قلت عليها، ولكن من داخل ذئاب خاطفة. يعرفهم ازاي؟ من ثمارهم تعرفونه، هل يكتنون من الشوك عنبا؟ يعني اذا كان اللي جوه قلبه شوك هيقدر يقدم عنب؟ مش هينفع. او من الحسك تينا، هكذا كل شجرة جيدة تصنع أثمارا جيدا، أما الشجرة الرديئة فتصنع أثمارا رديئة. لكن حضرتك أحيانا بيقدم لي عنب ويقدم لي تين بس جواه سم. يعني إيه رأي حضرتك يعني في قصص كتيرة نعرفها عن واحدة يعني تضحك على واحدة مسيحية وتعمل نفسها صديقتها
وتقول لها تعالي مع بعض نذاكر مع بعض، وتاخدها بيتها وتبين لها الأول كل حب وكل حنان، ويمكن لو محتاجة فلوس تديها أهو عنب أهو تين. وبعدين حضرتك بس يعني كده كوباية عصير مانجا ولا أي عصير، وتحط فيه كده نقط بتنوم، تشربها البنت المسكينة الضحية. وبعدين حضرتك يعني يفعل في هذه البنت حاجات مخزية، وتصور في أوضاع مخلة، وبعدين ترغم على إنها تمشي تبع ناس كذبة وأنبياء كذبة. تقول عارف إيه؟ يا أخي باسم، لو إحنا بنربي أولادنا صح في بيوتنا، هيبقى عندهم حاجة مهمة أوي أو الكتاب إنهم فيهم حاجة اسمها الروح القدس. الروح القدس يكشف كل شيء حتى أعماق الله. أنا لما بكون مؤمن حقيقي عندي روح ربنا ساكن فيا، هيبقى عندي تمييز. هعرف إيه الغث السمين، هأميز الأمور المتخالفة. الحاجة اللي محيراني أصلي من أجلها. على فكرة اللي بيقعوا دول مش بيقعوا كده فجأة، في يوم وليلة. لا بيبقى في، أنا مرت عليه حالات زي كده فاكتشفت إنه بيبقى في إغراء الأول. خرجت معاه، خرج معاها، كلموا بعض مش عارف ايه، وبعدين في الاخر بالتدريج وبعدين حصل اللي حصل. عايز اقول انه الواحد لازم يبقى حذر. ولما يبقى الواحد ملك المسيح، المسيح مسؤول عن حمايتي. دايما كنا نقول له وما زلنا بنقول له ولادنا هم ولادك. انا مرة قلت له تعبير دايما بس لما بفتكره بشكره عليه. مرة كنت بصلي من اجل ابني، لأن كان في برضه الشيطان بيحاربني فيه، كان في محاولات كده برضه. متى سيبك بقى من متى ديت، صدقني زي ما بكلمك. يا سلام. وكنت بحس ان دي حرب. شوف لو الشيطان قدر عليه يبقى قدر علينا كلنا. طبعا. انا كنت اقول له ايه اما اقول لك حاجه يا رب خد بالك من ابني، ولا هقول لك خد بالك من ابنك، ولا اقول لك حاجه يا رب خد بالك من ابننا احنا الاثنين. صحيح. وشكرت الرب لانه فعلا ولادنا هم اولاده، وحمينا بقوه غير عاديه. ملائكه الرب محاوطين بينا في كل مكان. طب حضرتك عايزك يعني كأب فاضل وهو ابنك نشكر الرب في الإيمان وبيتك كله في الإيمان، عايزك تدي نصيحة الأول للشابات مهم. اللي يعني بيضحك عليهم. مهم. عايزك تنصحهم قبل ما ينضحك عليهم. النصيحه اللي بالنسبه للشابات، اقول حاجه: العصفور الشاطر مش هو اللي يفضل مستني لاخر لحظه عشان يهرب من الفخ. العصفور الشاطر اول ما يحس الخطر يطير. الفخ موجود، اول ما بيجيله الاحساس بالغريزه كده، الروح القدس بيدي احساس بالخطر، وفي ناس بتنبه، والرب يسوع بيبعت ناس يقول حاسب يا فلان بلاش السكه دي. ماذا عن الصداقات البريئة مع بريئه ناس؟ تقصد ايه؟ واحد واحده؟ أنا واحد وواحدة أو ولا واحدة واحدة وواحدة بتضحك عليها، مهم. وذئاب لابسين ثياب حملان. هنا بتبقى اكتر مسؤوليه الاب والام. اذا الاب او الام لاحظ انه البنت مثلا بتروح هنا لصاحبتها ديت طبعا انا مش ضد يبقى في تعصب يعني، لا، لكن بقى في احساس بالخطر وفي تنبيه. دي بتروح فين؟ بتقعد مع مين؟ طب والبنت نفسها، ما البنت نفسها ممكن تضحك على مامتها ولا على باباها. طب تقول ما ايه هنا للبنت؟ ولسه هقول لك تقول ايه للاب والام. حاضر. اولا البنت اللي هتضحك على باباها ومامتها معناها انها ما تربتش في الايمان. تقول لها ايه حضرتك؟ هي بتسمعنا. البنت مضحوك نفسها عليها وعامله مهم. علاقه عاطفيه مع مهم. واحد مهم. مش مؤمن حقيقي وبيضحك عليها وبيقول لها انا بحبك وما مهم. اقدرش اعيش من غيرك. ويمكن هي فاقده الحنان ده وفاقده العواطف في البيت، فلقيت واحد بيقول لها انا بحبك. تقول لها ايه؟ اقول لها كلام المسيح: اه من يخطئ عني يضر نفسه، اه كل مبغضي يحبون الموت. يعني البعد عن المسيح او الانحراف لحته تاني او لدين تاني معناه ايه؟ انت بتضر نفسك. ان كنت مش مؤمنه حقيقيه يبقى انت مسافه بعدت قوي بينك وبين الايمان، لانك دخلت في مشكله جديده. وطبعا ان كنت مؤمنه حقيقيه يبقى لازم يبقى عندك روح التمييز. اه بس فانا طيب. الانسان بيأذي نفسه بنفسه. طب تقول ايه للشاب اللي مش لاقي ياكل، محتاج ماديا، في ناس هيدوله فلوس
ويمكن الكنيسة مش راضية تقف معاه ولا أهله مش راضيين يقفوا معاه، وناس بيضحكوا عليه بالفلوس. اقول له انه في عصر الشهداء مش بس حرموهم من الاكل، حرموهم من الحياه. اتذكر قصه عن واحده شهيده كان عندها طفل صغير، وابوها يترجاها يقول لها طب بلاش عشان خاطر ابوك العجوز، عشان خاطر الطفل ده مين هيرضعه؟ قالت له يا بابا المسيح اولا، وتقدمت للاستشهاد وماتت. لكن هي حيه، يعني تقول له تموت من الجوع ولا ما تسيبش المسيح؟ وعمره ما هيموت من الجوع. بص، الاشبال بتجوع، الاشبال احتاجت والاسود بتجوع، اما المؤمنين اشبعهم يسوع. صدق اذا كان الناس من غير المسيح ربنا بيكرمها، بيشرق شمسه على الاشرار والابرار. انا ابقى تبع المسيح وابقى من ضمن ولاد ربنا واجوع، ده بيبقى حاجه قليله لكن فيها بركه. طيب جوزي بيعاملني معاملة سيئة جدا جدا وبيضربني وأنا عايز أسيبه، فأنا أسيب المسيحية علشان أسيب جوزي. حلو. في مثل يقول ايه؟ كالمستجير من الرمضاء بالنار. رمضاء يعني تراب مولع، تراب سخن قوي. طب عايز اهرب منه، قام يروح ناطط في نار ملتهبه. طب ما هو بيضيع نفسه اكتر. وبعدين في حاجه، ليه ما بنلجاش للمسيح بمشاكلنا؟ ليه ما نجيش النهارده اقول له يا رب جوزي مضايقني، طب ما تغيره؟ او وانا اللي يمكن انا اللي وحشه، يا رب احنا عايزين انت تيجي في بيتنا. لما الرب يسوع بيدخل البيوت يا عزيزي، البيوت بتتغير. النعمه ده انت بتخش بيوت، في بيوت ساعات يقول لك ايه، يا البيت ده انا برتاح فيه ان المسيح فيه. وفي بيوت عارف لو حتى مؤدبين وذوق وبتاع، تخش تلاقي نفسك كده مش مرتاح. في مشاكل بس متداريه، في ارواح شريره موجوده. لكن انا عايز النهارده الجا للمسيح واقول له يا رب انت مسؤول مش بس عن الابديه، عن الحاضر كمان. طيب في عبارة يعني مش آية بتقول البساطة لما تزيد عن الحد تبقى عباطة. ففي ناس بينضحك عليهم كده وبالبساطة الزيادة عن اللازم. يعني سواء مثلا أب وأم بنتهم تقول لهم أنا رايحة أذاكر عند واحدة صاحبتي وهقعد عندها يومين ثلاثة، والأم دايما تثق في بنتها ثقة عمياء وبساطة زيادة عن اللازم وعباطة، والبنت تروح وما ترجعش. إزاي بقى الفرق بين البساطة والعباطة؟ وإيه نصيحتك للناس البسطاء العبطة؟ انت رديت عليها، انت قلت بساطه او عباطه. المسيح عايزنا بسطاء بس مش عبطاء. البساطه تخليني واخد بالك ابقى زي المسيح كده، ما اقعدش اسيء الظن بالاخرين. لكن الحكمه بتخليني كده اميز الامور المتخالفه. اقول كده كونوا بسطاء كالحمام، لكن اللي بعدها إيه؟ كونوا حكماء كالحياه. انا لازم كأب او كأم ابقى ملاحظ ومراقب ابني وبنتي، على قد ما احنا لازم ناخد بالنا منهم. المحبة تجرح، المحبة ليها غيرة، لازم اهتم ولازم اصحى. بنتك بتروح فين؟ ابنك بيروح فين؟ بيسهروا فين؟ هل معاك في الكنيسة او الاجتماع؟ هل حاسس انهم في تغيير كده في حياتهم؟ شوف مين الاصدقاء، شوف مين الصديقات بتوع بنتك. فهنا لازم الاب والام مسؤولين. صحيح. وكمان يمكن أضيف حاجة حضرتك، إن الأب والأم المفروض يشبعوا أولادهم وبناتهم عاطفيا ويهتموا بيهم عشان ما يدوروش على مشاعر وعواطف بره عند الأنبياء الكذبة. زوجتي كانت كتير تساعدني، لأن أنت عارف كنت بسافر بخدم. كانت هي نشكر رب من أجلها كانت مسؤولة عن المواضيع دي. تلاحظ البنات وتلاحظ ابني وتصلي من أجلهم وتكلمهم، بتوفر عليها مجهود، لكن فيه طبعا أحيانا بتشركني في الموضوع. آخر سؤال حضرتك في الحلقة بتاعت النهاردة، أحيانا لما يكون الخادم في الكنيسة أو الخادمة في الكنيسة شايفين بنت ماشية غلط أو واحد ماشي غلط، ويروحوا لأهله، يروحوا مثلا للأم بصفة خاصة، خلي بالك البنت ماشية ماشي مش كويس، وفي ناس من الأنبياء الكذبة بيضحكوا عليها. الأم بتنفجر في هذه الخادمة أو هذا الخادم، بنتي أحسن بنت، أنت بتقول إيه؟ شوف البنات التانية، ده بنتي أحسن بنت. مش بتصدق الأم إن بنتها ماشية ماشي مش كويس. تقول إيه للأم اللي مش بتصدق إن بنتها ماشية مش كويس لغاية ما البنت تتخطف أو تضيع ويقولك بنتي ضاعت واتخطفت؟
هقول لها ايه واحده بس: قبل الكسر الكبرياء، وقبل السقوط تشامخ الروح. كبريائك ده وراه كسر، هيبقى كسر جامد. التشامخ بتاعك على بتوع ربنا اللي بينصحوكي لمجد ربنا والخير بنتك، بعديه ايه؟ بعديه السقوط. امين. ايها المشاهد الكريم، حوالينا أضداد كثيرين للمسيح، حوالينا أنبياء كذبة كثيرون عايزين يضحكوا عليك، عايزين يضلوك. عشان كده اثبت في المسيح. تعالى سلم قلبك للمسيح، دوق طعم حلاوة العشرة الحقيقية من المسيح. لكن لو كنت مسيحي بالاسم، مجرد اسمك مسيحي، انت في خطر. ممكن يتم فيك المكتوب: منا خرجوا ولكنهم لم يكونوا منا، لأنهم لو كانوا منا لبقوا معنا. لكن نشكر ربنا، الباب مفتوح. حتى لو كنت سبت المسيح، هو فاتح أحضانه إليك، بيقول لك: تعالوا إلي يا جميع المتعبين وثقلي الأحمال وأنا أريحكم. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.